تختي نمبر 2 حروف مركبات. تختي نمبر 2 حروف مركبات. ألف لام ألف ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام ح لام ألف با لام با با لام با با لام با كاف كاف ألف لام ألف لام ألف با با ألف لام ألف لام لام ألف لام ألف لام ح لام ح لام ألف لام ألف ألف لام ألف لام ألف با ألف لام ألف لام با لام با با لام با كاف كاف ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام ح لام ألف با لام با كاف كاف